أهلا أصدقائي في رحلتنا المستمرة نحو شمال المملكة التي انطلقت من مدينة البروج نحو مدينة تطوان عبر الطريق الجبلية. هذا الفيديو هو الجزء 11 وهو من بلدة بياضة نحو منطقة سلفات، وهي تابعة لإقليم سيدي قاسم. مسافة قصيرة نوعا ما، لكنها تتضمن مظاهر طبيعية خلابة. وفي هذه الرحلة الجديدة نواصل السير عبر الطرق القروية الهادئة بين بياضة وسلفات، حيث تمتزج الطبيعة بسكينة المكان وتروي الأرض حكايات لا يسمعها إلا من يعشق تفاصيل الطريق.
هنا لا شيء يشبه ضجيج المدن، فقط هواء نقي وحقول ممتدة وسماء واسعة تمنح العابر شعورا عميقا بالراحة والطمأنينة. الطريق بين الدواوير ليس مجرد مسافة تقطع، بل تجربة تحمل في كل منعطف صورة جديدة وهدوء يلامس القلب قبل العين. في هذه المناطق البسيطة ما زالت الحياة تسير بإيقاعها الطبيعي، الناس والأرض والأشجار وكل التفاصيل الصغيرة تصنع مشهدا مغربيا أصيلا يحتفظ بجماله بعيدا عن التعقيد. هذه الطريق تضررت جراء الفيضانات الأخيرة التي كانت في المنطقة، حيث كان هناك فيضان واد سابو وفيضان القصر الكبير.
ومع استمرار الرحلة إلى سلفات يبقى الطريق شاهدا على جمال القرى المغربية وعلى تلك اللحظات الصامتة التي لا تحتاج إلى كلمات كثيرة لتفهم. هنا وصلنا إلى منطقة سلفات، وبالضبط تقاطع الطريق ما بين طريق سيدي قاسم نحو طريق جرف الملحة. كما ترون منطقة سلفات منطقة جميلة. وإذا أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا دعمنا بالإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من رحلاتنا القادمة عبر أجمل الطرق والمناطق القروية في المغرب. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى لقاء قريب في رحلة جديدة.